المزمور التاسع. قضاء الله العادل. إياك أحمد يا رب بكل قلبي، وأحدث بجميع عجائبك، وأفرح وأتهلل بك، وأرتل لاسمك يا قدوس. عند ارتداد أعدائي إلى الوراء يعروهم الكلال، من قدام وجهك يهلكون، لأنك عضضت قضيتي وحقي، واستويت على العرش يا ديان العدل. وانتهرت الأمم فهلك الأثيم، ومحوت اسمهم مدى الدهر وإلى أبد الآبدين. فنيت سيوف العدو كل الفناء، دمرت مدنهم فباد ذكرهم مع الدوي. أما الرب فباق مدى الدهر، هيأ عرشه للقضاء، وهو يدين المسكونة بالإنصاف، ويقضي بالاستقامة بين الشعوب. صار الرب ملجأ للبائس وعونا مؤاتيا في الأحزان. فليتكل عليك الذين يعرفون اسمك، لأنك يا رب لم تهمل الذين يطلبونك. سبحوا الرب الساكن في صهيون، جاهروا في الأمم بأعماله، لأنه حين يطالب بالدماء يذكرهم، إنه لم ينسى توسل البائسين. ارحمني يا رب، انظر إلى مذلة التي أوصلني إليها أعدائي يا رافعي من أبواب الموت، لكي أجاهر بجميع تسابيحك في أبواب ابنة صهيون، وأبتهج بخلاصك. وقعت الأمم في الجب الذي عملوه، وأطبقوا على أرجلهم الفخ الذي أخفوه. الرب معروف أنه مجري الأحكام، الخاطئ بأعمال يديه أمسك. فليقذف بالخطأة إلى الجحيم، وبكل الأمم الذين ينسون الله، لأن المسكين لا ينسى حتى النهاية، وصبر البائسين لا ينفد إلى الغاية. قم يا رب فلا يعتزن الإنسان، لتحصل دينونة الأمم قدامك. انصب عليهم يا رب قاضيا، ولتعلم الأمم أنهم إنهم إلا بشر. يا رب لماذا وقفت بعيدا؟ لماذا تتغافل في أوقات الحاجة في الأحزان، عندما يستكبر الشرير ويتلظى المسكين؟ إنهم يؤخذون بالمؤامرات التي يحبكون، لأن الخاطئ يتفاخر بشهوات قلبه، والظالم يطوب نفسه. الخاطئ غاظ الرب، وبحسب وفرة كبريائه لا يبالي بالله، وليس الله أمامه. طرقه شريرة في كل حين، أحكامك بعيدة جدا عن عينيه. إنه يزدري جميع أعدائه، لأنه قال في قلبه: إني لن أتزعزع، ومن جيل إلى جيل لن ألقى سوءا. فمه مملوء لعنة ومرارة وغشا، تحت لسانه ظلم وإثم، يكمن مع الإغنياء في الخفاء لكي يغتال البريئة. عيناه ترقبان المسكينة، يكمن متواريا كالأسد في مربضه، يترصد المسكين لكي يخطفه، لكي يخطف المسكين باستدراجه وراءه، فيذله في فخه، ثم ينكب على وجهه ويسقط بعد أن يسود المساكين. لأنه قال في قلبه: إن الله قد نسي، وإنه حجب وجهه لكي لا يعود يرى أبدا من بعده. قم أيها الرب الإله لترتفع يدك، لا تنسى المساكين. لماذا أسخط الشرير الله؟ لأنه قال في قلبه: إنه لا يسأل عنه. وأنت ترى هذا لأنك تشهد شره وحقده، لكي تقتص منه بيديك. إليك وكل المسكين، أنت ناصر اليتيم. احطم ذراع الخاطئ، أطلب الشرير فلا يعود للشر من أثر. الرب يملك مدى الدهر وإلى أبد الآبدين. أيها الأمم، إنكم من أرضه ستبيدون. سمع الرب بغية البائسين، مالت أذنك إلى استعداد قلوبهم، لكي تدافع عن اليتيم والمخذول، فلا يعود الإنسان يتجبر على الأرض من بعد.